حين أعطي دون أن أدري لمن، فلا مقابل أرتجي منهم ولا حتى ثمن. ذقت السعادة حينها روحي سمت بعطائها، قلبي اطمأن قلبي اطمأن. بسم الله، ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وسلم على اله واصحابه اجمعين. امين امين امين. بحبكم في الله. اتمنى من الله عز وجل ان تكونوا بافضل حال جميعكم. كل سنه طيبين يا حلوين، كل سنه طيبين يا على قلبي طيبين وغاليين. بحبكم جدا وبشكركم على تواجدكم في القناه، وان شاء الله شير وسبسكرايب وتفعيل الجرس اللي لسه ما اشتركش، والاشتراك في قناه يور بيتي. والفيديو ده عباره عن جزئين. الجزء المهم قوي عشان تروحوا تشتركوا هناك هيبقى على قناه يور بيتي، والجزء ده مهم برضو، بس الجزء الاهم اللي انتوا طلبتوه مني هينزل في نفس التوقيت ان شاء الله على قناه يور بيتي. هحطلكوا اللينك الفيديو يا اما فعلت عليه مثبت يا اما في صندوق الوصف، او هينزل لكم على البيكتشر اللي هي الصوره المصغره ان شاء الله. تعالوا نبدا الفيديو على طول ونشوف الدنيا فيها ايه، ونشوف عندنا مشكله كده صغيره ونحلها ازاي، ونشوف هننضف ازاي ونعقم ازاي وكل حاجه. نقول بسم الله. نقول بسم الله. اولا دي الميه بالخلطه اللي احنا عملناها زي ما انتم شايفين اهوت، الليمون مع البصل مع التوابل مع الاعشاب، قصدي اللي هو الزنجبيل والقرفه والكركم والزعتر وكل حاجه. بسم الله ما شاء الله زي الفل زي الفل. ماشي تمام. وادي الكلفه اللي احنا عاملينها سوا، كلفه الحمام. ماشي تمام التمام. وادي عندي الحمام اللي هو الكبير ما شاء الله، وعندي الحمام الزغليل. طيب الفيديو ده مهم جدا عندي جوز زغلول لسه طالع، او مش لسه طالع، هو طالع وكل حاجه، بس ايه مش قد بعضه. طب نشوف الدنيا فيها ايه، نشوف الدنيا فيها ايه. نجنب ده بس على جنب. بسم الله ما شاء الله. بصوا شايفين لونها عن التانية عامل ازاي؟ انا عايزاكم تشوفوها. شايفين اللون دي عامل كده ازاي؟ ده طبعا لان فيها ميه فمسقعها جدا جدا جدا. بسم الله ما شاء الله. يعني اهوت رطبه قوي، عامله زي القله كده بالظبط. بجد الاختراع ده فظيع فظيع، انصحكم بيه ان شاء الله. طيب نقول الدنيا فيها عشان ما اطولش عليكم. نقول يا حبيبه قلبي او يا جماعه، عشان اخواتي الرجال بيشتكوا ان انا بخاطب السيدات بس. ماشي تمام. اهو زي ما انتم شايفين هو واضح. عندك بيطلع مثلا، عندك جوز بيطلع فرد صغير والتاني ما شاء الله وافي وحلو. طب ايه المشكله؟ هو المشكله دايما يعني التفرقه في الابناء بس. بيبقى الاب بياكل مهتم لا اله الا الله بحد يعني عن التاني. ماشي تمام. وخاصه اللي شبهه، يعني انتوا لو تلاحظوا كده هتلاقوا اللي ايه، يعني هو بيبقى فيه ابيض وفيه اسود. ماشي تمام. ادي اهوت ابيض وادي اسود. هتلاقوا الابيض هو اللي وافي، وادي الابيض هو اللي ايه الذكر عندي وكل حاجه. ماشي تمام. انتوا لو تلاحظوا بسم الله اهوت، يعني صغير خالص عن ده بسم الله ما شاء الله. ده يعني ايه يلقط لوحده وكل حاجه. طيب المشكله دي تتحل ازاي؟ المشكله زي ما قلت لكم، يا اما هتجيبي، انا عايزه اجيبه لكم تاني معلش عشان هو شقي بس، يا اما هتجيبي الفرد ده او ماشي الزغلول ده وتمسكيه، هو ما علينا، وتمسكيه كده في بقه تلقطيه له نقطتين عسل. ماشي. يقوم الاب لما يجي ياكله يستطعم بقه يلاقيه ما شاء الله زي الفل. يا اما دي، ودي حلوه قوي اهيت. هتجيبي بس وحدايه الحلاوه الطحينيه البوادي. طبعا الحلاوه الطحينيه دي غنيه جدا جدا جدا، وبسم الله ما شاء الله بتشبع وبتتخن وكل حاجه. يعني اللي عايز يسمن بياكلها. انت هتبداي انت تلقطيها. بالنسبه لحبيبه قلبي اللي بتقولي انا بخاف اكلهم والكلام ده، ماشي ممكن تحطيها تخلطها بقى على العلف، بس مش هيكون العلف ده، هيكون خلطه حمام تانية على قدهم، يا اما غله بس يا اما عويجه بس. ماشي. يا اما الذره العويجه يا اما الغله بس. يعني هتشيلي منها مثلا الذره اللي هو ده. انا حباكم تشوفوها ازيد اهوت. وفي العدس وفي كل حاجه، والعدس برضه مغذي، ولازم لازم لازم تكون فيها حاجه بقوليات، بس حاجه خفيفه. العدس افضلهم، افضل من اللوبيا والفاصوليا والبسله كتير. يعني افضل الحاجات التانية في الشتاء، لكن ده بيبقى ايه في الصيف. العدس ممتاز ممتاز ممتاز. يبقى ادي افتحها لكم. بسم الله. هي يعني عامله زي الشوكولاته كده، يعني قطعيه صغنطوطه قوي.
ماشي. هتمسكي انت تلقطي تاكليهم كده، مش تعلفيهم وتسمنيهم، وهي مفيده قوي. يا اما تحطها على الميه، ممتازه جدا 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 لابعد مدى، طبعا عشان فيها الطحينه، عشان فيها السمسم، عشان فيها السكر، عشان فيها كل حاجه، يعني مغذيه لابعد مدى، افضل كمان من العسل. ماشي تمام يا حبيبه قلبي. ده بالنسبه لمشكله الزغليل، لو هو واحد صغير واحد كبير، عشان يطلع معاكي وافي، حتى لما يجي يتزاوج بعد كده ان شاء الله ما يبقاش تبقى الحمامه ضعيفه، لا، يبقى حلو بجد، يعني يوفي معاكي وينتج معاكي ويبقى زي الفل، بسم الله ما شاء الله. طيب المشكله دي اتحلت ان شاء الله، اتحلت وعالجناها وقلنا عليها احلى كلام. نجنب ده على جنب ودايركت كده بدون كاتنج للفيديو، ونقول الدنيا فيها ايه. الدنيا فيها انا لسه منضفه معاكم امبارح، والدنيا فيها الحاجات دي. ماشي. يوميا انا بمسك، ثواني، بسم الله، بمسك المقش كده لما اجي اكلهم واعملها كده. تمام. هتجنبي بقى على جنب. لو انتي بتنضف تنظيف عميق هيكون الاتي، ده يوميا او يوم فيه ويوم مفيش على الاكثر يعني. طب تيجي ننضف تنظيف عميق عشان نتفادى الحشرات الصيف. وبالمناسبه موسم التزاوج في الصيف، في الجو ده، يعني شايفين الجو فيه سخونه ازاي والكلام ده، لا هو بقى ايه نستغله في الكلام ده. يعني هتحطي فلفل اسود للحمام، ماشي. هتحطي الصدف، هيعمل معاكي التزاوج، ما شاء الله هيجيب معاكي نتيجه طيبه قوي. استغلي موسم التزاوج اليومين دول. ننظف بقى تنظيف عميق، واقول لكم ازاي وهنعمل ايه كمان. وعشان ننظف التنظيف العميق اللي يقضي على كل الحشرات، لو والعياذ بالله لو في بقى الفاش، قمل الحمام، في كل الحاجات اللي احنا اتكلمنا عليها قبل كده ونزلنا لها فيديو، بس اسهل طريقه الحته دي، ونتيجتها ممتازه فوق الممتازه. معانا الجير المطفي، معانا المقشه، معانا البخاخ، وهنقول الدنيا فيها ايه. طب هو تنظيف عميق صح؟ ايوه طبعا تنظيف عميق. يبقى هنمسك بسم الله ده يتشال، وسامحونا على الاطاله في الفيديو، بس انا حابه يتشاف كل حاجه انا بعملها ازاي، لان انتوا خلاص المصداقيه والامانه بسم الله بينا، فلازم كل حاجه تتضح. اهو يا حبيبه قلبي، انت بتوصلي الدنيا انها تبقى كده. بصوا، مش لازم بقى تسيبيها وتمسكي سكينه معجون وتكحتي والكلام الدوشه اللي انا معلش بشوفه على اليوتيوب. لا، هو انت اول باول كده زي ما تنضفي مطبخك، زي ما تنضفي شقتك، مش هيبقى فيها اي تكتلات ولا تحتاجي تعذبي نفسك ولا اي حاجه. تمام. طب احنا نضفنا اهوت، ولا نتخيل ان احنا نضفنا المكان كله. هنعمل ايه؟ هنعمل الاتي. انا طبعا بوريكم انا هكمل بقيه المكان. بسم الله. ادي بخاخ ميه، بس انا بحب احط على خل، ماشي. حابه تحطي ديوتول ماشي، حابه تحطي كلور ماشي، اي حاجه، بس انا الميه بخل ده اساسي عندي. بسم الله اهو. واهو يا حبايب قلبي زي ما انتوا شايفين، انا طبعا رشيته، بس معلش عشان عندنا فرح في الشارع ومش سامعه انا اصلا، فمبال انتوا. رشيته بالبخاخ ده ماشي، وجيت معقمه بالجير البخاخ زي ما قلت، عشان ما مش يتطاير على لا اله الا الله على فم الحمام او عيونه ويحصل مشكله. التعقيم والتنظيف في الجير المطفي ممتاز ممتاز ممتاز، يا اما بالفحم ماشي تمام. وعملت لكم الفحم قبل كده. بالنسبه للحمامه هاتي قطعه لا اله الا الله، قطعه حلاوه هتبقى معاكي زي الفل. عندك عسل اسود يبقى معاكي زي الفل. المهم ان انت تدعميه، حابه تاكليها اكليها، بس لان دي امانه لازم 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 تهتم بيها. انا عفوا على صوت الاغاني، هو ربنا طبعا يهديهم ويهدينا جميعا الى سواء السبيل، بس دي لازم ان انا كنت اصور، والله المستعان على ما يصفون. المهم يا حبيبه قلبي، ادي اهوت زي ما انتم شايفين، ادي كتير اهوت المطفي ماشي تمام. لا اله الا الله عشان بيتطاير عليا بس. وحطيت بقيه الحلاوه هنا ماشي بعد ما اكلتها، واهوت ادي العلافه، وادي التحديق ماشي تمام. بسم الله. وادي التمليح بتاعهم، كل حاجه، قصدي ده التمليح وده التحديق، كل حاجه موجود. وده لو عايزين يحضنوا فيه يحضنوا. شايفين قطع الفحم اهوت، لازم اساسي، لازم للتنظيف والتعقيم. حتى في بسم الله الصفايح اهوت فحم، كله فحم، لازم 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 فحم.
عندك نشار حطي، عندك قش، بس لازم الفحم اصلا بيمتص السوائل، حتى لو هم عملوا فضلات فيها فبيمتصها وبيعقمها تماما. ماشي يا حبيبات قلبي، انا هنزل لكم الجزء الثاني والجزء الاهم على قناه طيور بيتي، وهسيبها لكم يا اما في صندوق الوصف يا اما في تعليق مثبت. شايفين هما بيتزاوجوا قاعدين بيتضاربوا اهوت. المهم الله المستعان، هسيبها لكم ان شاء الله على قناه طيور بيتي تشوفوه، يبقى جزء على بيوتنا بسيطه بس انيقه، وجزء على قناه طيور بيتي. الجزء اللي على قناه طيور بيتي حصري مهم جدا جدا جدا، ازاي تشتري الحمام، منين الاماكن، ازاي تعمليه، كل حاجه لايف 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 من محلات بيع الحمام المختصه وبيع العصافير، وازاي تاكليهم وازاي تعمليه. فيديو رائع فوق الممتاز، ممتاز جدا جدا جدا. انا بحبكم في الله، نتواصل ان شاء الله في فيديوهات جديده وجميله زيكم، والسلام عليكم. الجير المطفي اهوت والعشاء ما شاء الله زي الفل. يا رب صل على النبي وسلم عليه، خلي دعاي ولهفتي ليه. يا رب صل على النبي وسلم عليه، خلي دعاي ولهفتي